متابعينا، وصلنا معاكم لفقرة سؤال وجواب. سؤالنا الأول في فقرتنا اليوم: ما أسباب السعال عند الأطفال؟ يعتبر السعال ليلى من أكثر الأعراض أو الضيوف الغير مرغوب بهم عند الأطفال، ويؤثر سلبا على نمو الأطفال ودائما خلال مراحل دراستهم. ويمكن أن نقسم أسباب السعال إلى أسباب مزمنة وأسباب طارئة. أما الأسباب الطارئة فهي تأتي لفترة معينة وتزول بزوال السبب، وهي تنقسم إلى عدة أسباب، ومنها استنشاق أجسام غريبة، واستنشاق مواد محسسة كالغبار والدخان والبخور والعطور النفاذة، التهاب المجاري التنفسية العليا نتيجة الإصابة الفيروسية كالإنفلونزا والإصابة البكتيرية، تلين الحنجرة الفيروسي، وعادة ما يكون في ساعات متأخرة من الليل مع ظهور أول ساعات الفجر، ويكون له نبرة معينة من الصوت نميزها أثناء الفحص، نوبات الربو التحسسية، وكذلك التهاب اللوزتين. هناك أسباب أخرى ليس منهم ذكرها، ولكن على الأهل التركيز على هذه الأسباب فقط. أما النوع الآخر من السعال وهو الذي ينتج عن السعال المزمن، وهو الذي يلازم الأطفال لمدة طويلة ويؤثر سلبا على نموهم، وهو يرجع إلى عدة أسباب. أهمها أولا الارتجاع المعدي المرئي، وينتج بسبب ارتخاء الصمام السفلي لعضلة المريء، مما ينتج عنه أثناء الاستلقاء أو النوم إلى ارتجاع المفرزات المعدية ووصولها إلى الرئتين، وبالتالي تحسس الأنسجة وتهيج الشعب الهوائية. ثانيا الربو، ويحدث نتيجة عدم التحكم بأعراض المرض وعدم اتباع التعاليم الطبية الصحيحة. ثالثا انقطاع التنفس أثناء النوم، وهذا يؤدي إلى استيقاظ الأطفال أثناء نومهم لعدة مرات، ويحدث عند الأطفال المصابين بالسمنة والذين يعانون من التهاب الجيوب الأنفية والناميات. ثالثا حساسية الأغشية المخاطية، وهؤلاء المرضى يعانون من زيادة المفرزات المخاطية والتي تتراكم أثناء النوم، مما تؤدي إلى انسداد وقتي في الشعب الهوائية، مما يضطر الطفل إلى السعال بشكل شديد لتنظيف المجاري التنفسية من المخاط والمفرزات المخاطية. خامسا التهاب الشعب الهوائية، عادة ما يكون هذا الالتهاب فيروسي ويزول مع السبب، يحتاج إلى من 5 إلى 7 أيام لزواله. في بعض الأحيان يكون التهابات بكتيرية، ولكن هناك نوع يحتاج إلى مدة أطول لزواله، وذلك بسبب وجود مسببات أخرى كالتدخين التي تترافق مع التهابات المجاري التنفسية. يجب أن نركز في هذا الموضوع على نقطتين أساسيات، وهي أن علاجات السعال هي متوفرة بشكل أساسي في جميع الصيدليات، وتوصف بدون وتؤخذ بدون وصفة طبية، لذلك فهي في متناول الأهل، ولكننا لا ننصح بها بشكل أساسي لجميع الأطفال تحت عمر 6 سنوات، ونركز تحت عمر 2 لما لها من أخطار شديدة وعلى الأطفال، من أهمها تسارع ضربات القلب. النقطة الثانية أن ليس كل سعال يحتاج إلى مضاد التهاب لعلاجه، فأغلب الالتهابات تكون التهابات فيروسية، والالتهابات الفيروسية بالعموم لا تحتاج إلى مضادات التهابات لعلاجها، وإنما الذي يحتاج إلى مضاد التهاب هو الالتهابات البكتيرية. وزيادة استخدام مضادات الالتهاب يؤدي إلى تكوين مقاومة لهذه المضادات، وبالتالي نقص فعالية الأدوية.